الشعب الجزائري اللي راه ان شاء الله يا ربي نجيبوا Coupe d'Afrique هذا العام ونفرحوا كاع. شكون اللاعبين اللي تعرفهم في المنتخب؟ كاع نعرفهم كاع. مبولحي دوخه وكيشدا، عطال، بن سبعيني، ماندي، فارس، بالعمري، مهدي عبيد، بن ناصر، فغولي، بوداوي هشام، محرز، بلايلي، ابراهيمي، بونجاح، انديو ديلور. نسيت حاجه، نسيت هذا من الناس. نقولوا بالتوفيق للمنتخب المصري ولا ما نقولوا؟ لا لا، ان شاء الله بالتوفيق للمنتخب الجزائري، وكاع يخسروا، ان شاء الله يخسروا كاع والجزائر تديها ان شاء الله يا.